السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم مرة أخرى في جروب يوتيوب مليونير. ابخي الفيديو الأول اللي فهمتو البرانسيب ديال لو جروب وعلاش دار لو جروب، اليوم غنديرو البروميير ايطاب وهي الكرياسيون ديال لاشين. يعني كي غندير نكريي لاشين، كي غندير نكريي اون شين بروفيسيونيل، يعني ماشي اي شين اللي غتكون بيان اورغانيزي بلا كوفرتور باللوغو، لي راكورسي ديال يوتيوب انستغرام فيسبوك. واخا المهم بلا ما نطول في هذا الفيديو نبداو اول حاجه هي نكريي ان كونت جيميل. ابسط حاجه هي كونت جيميل، تدير gmail.com، كدير كريي ان كونت. هذا صافي. هنا هادشي بالنسبه لاشين الاولى اللي برينسيبال اللي غتحط فيها الفيديو ديالك وغدير فيها جوجل ادسنس، فو ميو يكون بسميتك، زعما داكشي اكزاكت، ما تكونش داير داكشي الياتوار. ابخي كيما قلت لكم هذوك 30 ايميل قد تكون كاتب فيهم لو نون ميسي و برينون رونالدو، عادي ماشي مشكل، ولكن لاشين ديالك برينسيبال دير فيها سميتك تكون اكزاكت. انا هادي غنوريكم فيها كيفاش، مي مالغري سا نديرو شي، واخا نديرو عمر طاوسي، لا بلاش، نديرو عمر مكناس. ايميل عمر يوتيوب واحد. هادو لي شين اللي ما نخدمش بهم قد ندير هكا عمر يوتيوب واحد جوج ثلاثة ويا غادا. مود باس، احسن حاجه بالنسبه لهادوك لي زيميلات كريو 30 فو ميو ديرو نفس المود باس باش ما تبقاش نسى عليهم. سويفون، واخا هذا كاين، نديرو عمر مي بارفوا تدير شي يوزر نيم تلقاه ديجا كاين. نديرو شي حاجه مكناس يوتيوب لا مولانا، مكناس. حولنا في السمي ديال الميل. واخا ناخدو شي سوجيستيون من هادو. مكناس عمر 007، نيميرو التليفون 66 هنا تيطلبوا منكم ديروا نيميرو التليفون، بيسكو انا حال بنمرسي بزاف ديال لي زيميل، دونك vous avez utilisé ce numéro trop nombreuses de fois. واخا ندير واحد القضيه اخرى. المهم هنا اي واحد غيكري يدير سويفون صافي هو تكريا له الميل. حنا ندخلو نيشان لواحد الجيميل ديجا كريي. كونيكسيون اكو 92 سي بون. فوالا اون فوا تتكريو لادريس ميل ديالكم، تجي بويسكو هذا عندي شويه قديم، نتوما تلقاو الميساج الاول بيانفوني، كتجي اليوتيوب كترجع للباج تدير youtube.com وكدير سو كونيكتي. اوتوماتيكمون تيتكونيكتا بديك لادريس ميل اللي عاد حليتو، اللي جيت هنا غتلقاها، تلقاها هنايا ديجا. فوالا هنا تجي تدير كريي اون شين، يعني كتجي تبرك على هاد اللوغو ديال جيميل وتدير كريي اون شين، تيقول لك كومونسي. هنا تيقول لك واش utiliser votre nom، واش ندير سميتك وكنيتك اللي درتي بها الجيميل، اولا utiliser un nom personnalisé. بالنسبه لهذوك لي زيميل اللي غتخدموا بهم غير باش تطلعوا لي فيو لي زابوني غتخليوها نون بيرسونيل. هذا بالنسبه لاشين برينسيبال ديروا شي ان نون بيرسوناليزي ولا بروفيسيونيل.
انا لاشين اللي باغي مثلا هاد لاشين غندير فيها مثلا نيش ديال الكره، غنخدم على لي فيديو ديال الكره. كاين اللي غيدير الطبخ، كاين اللي يدير الماكياج، كاين اللي غيدير الضحك، كل واحد شنو هو. غنشوفو شي سميه تبع الكره. ندير هنا اي سبورتس مثلا، مثال. دابا هنا غير باش تفهموا كيفاش ديروا لاشين بروفيسيونيل. اي سبورت قالك جو كومبرون كو جو كريي ان كونت جوجل دوتي ا سي بروب بارامتر، تدير جاكسبتي و تدير كريي. اسبيرون ما تكونش هاد السميه كاينه. C'est bon. Je dis la chaîne, validez votre compte, vous avez presque terminé. Il ne reste plus qu'à valider votre compte pour l'utiliser. انا غيطلبوا مني نمرة التليفون. اسبيرون الميرسي تخدم عاوتاني الا ما قالوليش بزاف المرات. 02 غندير ابيل فوكال صافي. تيصيفط واحد الكود في التليفون وصراحة غيجي ابيل. فوالا لابيل. Bonjour, merci d'utiliser la validation Google par téléphone. N'oubliez pas que vous ne devez communiquer ce code à personne et que nous ne vous le demanderons jamais. Votre code. Votre code 6 3 1 0 8 9. Votre code صافي تيكون 6 ارقام. هاي تيكون 6 الارقام باش تفاليدا لاشين، باش تسمى لاشين فاليدي. فوالا انا كرييت لاشين ديالي، يلاه درت لا كرياسيون. دابا باش نبداو بروفيسيونيل خصنا نديرو ان لوغو، يعني لوغو ديالها ويكون لا كوفرتور بحال شكل فيسبوك. فيسبوك تكون عندك ايماج بيرسونيل، تكون عندك هذيك لا كوفرتور. كي غندير ليماج بيرسونيل كيفاش غندير الكوفرتور، يعني اول سيت تنديرو هو canva.com. كنحلوه كتحل google.com وتمشي على حسب النيش ديالك. انا داير كره، نجي ندير انا سبورت وندير ايماج. عطوني لي زيماج ديال سبور. هنا اي سبور نقد ناخد هادي ولا هادي تندير لها هكا. انجستري لي ماسو نديرو حنا في البيرو باش نلقاوها. استغفر الله العظيم. واخا نزيد نتيليشارجي دوطخ ايماج. ندير مثلا هادي حيت غنحتاجوها في لا كوفرتور. نديرو هادي. المهم نتيليشارجي واحد 3 تصاور. ندير هادي هي سي بون. حيد هذا نجيو لهنا. قالك اسيدي هذا canva.com، يعني باش تدخلوا له كدير سانسكري افيك جوجل ولا سانسكري افيك فيسبوك ولا سانسكري افيك لادريس ميل. ندير افيك جوجل باسكو انا ندير جيميل هنا. ها هو. لا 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 لا. واخا نديرو اوتر ميثود انا حيت ديجا داخل له. نديرو سانسكري افيك اون ادريس ميل، لو نون عمر، الايميل ماشي ايميل كما كان، ايميل ندير ميل دوت كوم. مود باس شي واحد ساهل، نفس مود باس ديال لي زيميل كاملين. démarrer gratuitement, enregistrer. Voilà, bienvenue sur Canva. qu'allez-vous créer avec Canva؟ شنو غديروا؟ المهم هنا شي حاجه ديال عايزين نابورت petite entreprise. هنا تيقول لك obtenir mot d'essai gratuit، راه هادي بارتي ديسي تعطيك شي 30 جور. ها هي 30 جور. المهم تديروا هنا تدير بلو طار. هنا ignorer. تيقول لك اسيدي كريي فوتر بروميير ديزاين. هنا شنو باغي ندير انا؟ لوغو. هو ديك التصويره الاولى اللي تتكون
صغيره، ولا كوفرتور هذيك غنديرو شو تيقولوا لها كاع ديابوراما، حيت هاد لا كوفرتور فيسبوك ما غتصلحليش حيت صغيره. المهم نبداو بلوغو بلا ما نطولو. البرد. واخا هنا تعطوك هما دي لوغو اللي كاينين ديجا، انت تموديفي عليهم يعني سامبل. نشوفو لكم هنا واسع النظر. واخا ناخدو هذا مثال. واخا تنجيو هنا تناخدو هاد المو هذا اللي كاتبين، كنديرو حنا السميه ديالنا، حنا سميت لاشين اي سبورت ها هي. وهنايا نقد نمسحها كاع ولا ندير اكستريم كلمه وصافي، ولا حيد هادشي تيبقى الراي ديالكم. ما عجبونيش الالوان، عندي لا بوسيبيليتي نموديفيهم، تنبرك على هادي. هاد الاحمر نقدروا نردو انا ليموني، الاصفر هذاك، هذا نديرو هكا. لاغيغ بلون من الكحل عفوا ردو زرق، ردو هذا تيبقى لو شوا ديالكم. يعني كان كحل بان لي احسن. هنا نقد نكبر هادشي، نقد نصغرو فوالا شنو يبان مزيان. الكتابه اللون ديالها تنسيليكسيوني هكا ونجي نشوف اللون، ندير لها هكا ها هي شتي كي جات. نقد نديرها كرا بحال خدام في الوورد، نكبرها 48 سي بون. هذا هو البرانسيپ ديال هاد لو سيت كانفا، يعني تصاوب اللوغو ولا الديزاين ديالك. مثلا عجبني انا هادشي اللي درت دابا، يسيفي نجي هنا تيليشارجي نبرك عليها، تيقولوا لي تيب دو فيشي. تندير نورمالمون بور لوغو تندير بي ان جي تندير تيليشارجي